مقارنة بين الجيش الفرنسي والجيش الجزائري، من سينتصر في حال المواجهة العسكرية بينهما؟ من جديد يتصدر الخلاف القائم بين الجزائر وفرنسا لوائح الأخبار الدولية، والدلائل الحالية لا تنذر بأن حدة التصعيد ستنخفض، إنما على العكس تماماً. مراقبون دوليون ومحللون استراتيجيون يرون أن العلاقة بين البلدين تتجه نحو الحرب، فما أسباب هذا الخلاف وإلى أين يعود تاريخها؟ استفزازات فرنسية. فجرت صحيفة لوموند الفرنسية تصريحات للرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون تحت عنوان زوجتي أكثر قدما من الجزائر، وامتدت تلك التصريحات لتطال كيان الأمة الجزائرية وتاريخها بكل ما يحتويه من جدل حول الحقبة الاستعمارية والتي خضعت فيها الجزائر للاستعمار الفرنسي. وكان الرئيس الفرنسي قد شكك في وجود أمة جزائرية قبل الاستعمار الفرنسي للبلاد عام 1830، متسائلاً: هل كانت هناك أمة جزائرية قبل الاستعمار الفرنسي؟ متنقصاً من عراقة الجزائر وأصالتها وقوميتها وهويتها. وأتبع ماكرون تساؤله بالقول بأنه مفتون بمهارة تركيا في جعل الناس ينسون الدور الذي لعبته في الجزائر والهيمنة عليه، في إشارة منه للإمبراطورية العثمانية التي كانت تحكم دول المغرب العربي وشمال إفريقيا قبيل الاستعمار الأوروبي للمنطقة. ماكرون لم يتهكم على تاريخ الجزائر فقط، بل أساء إلى نظام الدولة واصفاً إياه بالنظام شديد التصلب، كما وصف نظيره الجزائري عبد المجيد تبون بالمتحجر. الخلاف أعمق من ذلك. على خلفية التدخل الفرنسي في الشؤون الجزائرية، قامت الجزائر باستدعاء سفيرها لدى باريس منذ مايو أيار 2020 صلاح البداوي بشكل فوري وعاجل، وبعد بث وثائقي حول الحراك المناهض للنظام الجزائري على قناة فرانس 5 والقناة البرلمانية. وتعود الأزمة الأخيرة الخطيرة إلى هذا الحد بين البلدين إلى 23 شباط فبراير 2005، عندما أقر البرلمان الفرنسي قانوناً يعترف بالدور الإيجابي للاستعمار. وعلى الرغم من إلغاء القانون لاحقاً، إلا أنه تسبب بإبطال معاهدة الصداقة التي وقعها الرئيس الفرنسي حينها جاك شيراك ونظيره الجزائري عبد العزيز بوتفليقة. فرضية الحرب بين الجزائر وفرنسا. تاريخياً، وبالعودة لأسباب النزاعات العسكرية بين الدول، فقد كانت الخلافات أقل حدة من تلك القائمة بين الجزائر وفرنسا وأقربها للحلول السلمية، مما يرجح فرضية وصول الاستفزازات لأجواء البلدين أو مياههما الإقليمية واشتعال شرارة الحرب غير محمودة النتائج. فما هي القدرات العسكرية لكل منهما؟ المخزون البشري. بحسب ما ذكر موقع جلوبال فاير باور الأمريكي المتخصص برصد وتقييم جيوش العالم، فإن الجيش الفرنسي هو أقوى الجيوش الأوروبية والخامس على مستوى العالم، مشيرا إلى أن تعداد جنوده يصل إلى 205,000 جندي، إضافة إلى 183,000 جندي في قوات الاحتياط. في حين يحتل الجيش الجزائري المرتبة 27 بين أقوى 140 جيشاً في العالم، وفي المرتبة الثالثة عربياً، وفقاً لإحصائيات الموقع الأمريكي ذاته لعام 2021 بمجموع أفراد بلغ 420,000 ضمن الخدمة، بالإضافة إلى 160,000 في الاحتياط المتمون للخدمة الإلزامية. القوات البرية. تمتلك الجزائر 5250 دبابة سوفيتية من طراز تي 55 وتي 62 وتي 64 وتي 72 وتي 80 وتي 90 المتطورة جدا من إنتاج روسيا الاتحادية، بينما يمتلك المغرب 3784 دبابة من نوع تي 72 الروسية و2 KMVT الصينية وM1A1SA أبرامس و60M الأمريكية الصنع،
بينما تعتمد القوات الفرنسية في منظومة دباباتها على الدبابة فرنسية الصنع لوكلير، والمزودة بمدفع 23 CN أملس من عيار 120 ملم، بالإضافة إلى دبابات 13MX و 30MX ودبابة اليوبارد الألمانية الصنع بمنظومة يتجاوز عددها 4060 دبابة، نحو ثلثها ضمن العمليات خارج الحدود الفرنسية. يحوز الجيش الجزائري على أكثر من 7000 مدرعة ومجنزرة قتالية وناقلة جند من طراز 1BMP و 2BMP و PTR 80 و PRDM وشيلكا من إنتاج روسي، إضافة لمدرعات كيربي التركية وهامر الأمريكية وفوكس الوطنية وعربات أخرى من إنتاج فرنسي وصيني ومصري. وتعتمد فرنسا على منظومة مدرعات لوحداتها العسكرية بلغت 6800 عربة مدرعة، 90% منها من صناعة فرنسية، كمدرعات 10A AMX و 10C AMX وسكاربيه و ATVM و VAB و ASV 150. تؤدي تشكيلية المدرعات الفرنسية مهاما عديدة تتيح لها القتال والمناورة والإجلاء في كافة الظروف المناخية والتضاريس الجغرافية وعوائق الميدان. تمتلك المدفعية الجزائرية 440 راجمة صواريخ من طرازات مختلفة، أبرزها سميريتش وكاتيوشا وغراد، ونحو 1150 مدفع ميداني و500 مدفع متحرك، بينما يعتبر سلاح المدفعية الخاصرة الأضعف في هيكلية القوات الفرنسية، إذ تمتلك فرنسا فقط 230 مدفعا ميدانيا و325 مدفعا ذاتي الحركة و44 راجمة صواريخ من عيارات تتجاوز 120 ملم، حيث يتم تدريب وحدة المشاة الميكانيكية على تزويدها بمدفعية الاشتباك والذراع القصير كمدفع الهاون وراجمات الصواريخ قصيرة المدى كصواريخ سنايبر من عيار 107 ملم. وتمتلك كلا القوتين منظومات صواريخ باليستية ومنظومات رادار ودفاع جوي ووحدات الصواريخ المضادة للدروع، على رأسها صواريخ كورنات وكانكورس الروسية لدى الجزائر، ومنظومة صواريخ ميلان المضادة للدروع لدى القوات الفرنسية، والتي تتميز بأنظمة التوجيه عبر الليزر والأشعة تحت الحمراء أو بواسطة السلك، مما يتيح لها تحقيق إصابات في مدرعات العدو بنسبة تبلغ 95%، إضافة لصواريخ MMP التي دخلت الخدمة لدى القوات الفرنسية لأول مرة في العام 2018، والتي واجهت مشاكل ما بعد التصنيع، وقالت فرنسا إنها عملت على تلافيها وتطويرها. القوات الجوية. حتى نهاية العام 2020 امتلكت الجزائر ما مجموعه 551 طائرة مقاتلة من طراز سو 24 وسو 30 وسو 34 وسو 35 للمهام المتعددة، وطائرات ميج 25 وميج 29 للمهام القتالية والاعتراضية. كما امتلكت 258 طائرة مروحية من طراز ميل من إصدارات مي 17 ومي 24، إضافة لطائرات بدون طيار من طراز CH4 وطائرات جزائر 54 وجزائر 55 الوطنيتان. وحتى التاريخ ذاته امتلك سلاح الجو في الجيش الفرنسي أكثر من 1300 طائرة حربية، بينها 296 مقاتلة و284 طائرة هجومية من طرازات ميراج A و B و C و D و F و 5، وطائرات الحروب النووية ميراج N، وطائرات رافال بأكثر من 16 نموذجا مختلفا ضمن الخدمة، وطائرات العمليات المحدودة ألفا جيت وإمبراير EMB 121 شنجو وإكسترا E300، بينما يصل عدد المروحيات في الجيش الفرنسي إلى 610 مروحية عسكرية، بينها 49 مروحية هجومية، والطائرات المسيرة من طراز إيجل 1 فرنسية الصنع، وأكثر من 36 طائرة للخدمة والنقل العسكري. القوات البحرية. يقدر تعداد أفراد البحرية الجزائرية بنحو 8000،
في حين تمتلك 6 غواصات و18 فرقاطة و13 طرادات و98 سفينة عسكرية وقاذفة وأكثر من 180 زورقا حربيا وحاملة طائرات مقاتلة واحدة. في حين يعود تاريخ البحرية الفرنسية إلى عام 1624، وهي واحدة من أقدم القوات البحرية في العالم، شاركت في صراعات دولية عديدة ولعبت دورا رئيسيا في تأسيس الإمبراطورية الاستعمارية الفرنسية، كما تعتبر أحد أقوى وأخطر القوى البحرية في يومنا هذا، إذ تتضمن نحو 36800 جنديا في الخدمة ومجموعة كاملة من سفن القتال يتجاوز عددها 2200 قطعة بحرية وزوارق دورية لحاملات الطائرات التي تعمل بعضا منها بالطاقة النووية، و10 غواصات تعمل بالطاقة النووية أيضا، 4 منها هي قادرة على إطلاق صواريخ باليستية عابرة للقارات. ومما لا شك فيه فإن كلتا الدولتين تحظيان بمراتب متقدمة ضمن التصنيفات العسكرية العالمية، ولكل منهما تحالفاته التي تفرض نتائج غير متوقعة، وللميدان كلمة الفصل. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك إلى أين يتجه التصعيد بين فرنسا والجزائر؟ ولمن الغلبة في حال آلة الأمور إلى المواجهة العسكرية؟ لا تنسى مشاركة رأيك في مكان التعليقات. أراك في الفيديو القادم. إلى اللقاء.